الله يساعدك عمي. يا هلا يا هلا يا هلا ورحب، يا هلا بالطيب. وبيك وبالمحلي. عمي بلا زحمة عليك، ممكن سؤال؟ ايه يا ولدي، اسال اسال. اقول هاي الخرفان وين تاكل؟ اي خرفان من هنا؟ الخرفان البيض لو السود؟ البيض. البيض تاكل من هذا المرعى. زين والسود؟ هم تاكل من هذا المرعى. هاي شنو؟ زين منين تشرب؟ البيض لو السود؟ السود يا معود راح تسوخني. تشرب من هاي الساجية. زين والبيض؟ هم تشرب من هاي الساجية. استغفر الله. زين وين تنام؟ البيض لو السود؟ اللهم طولك يا روح عم السود. تنام بهذا المكان. زين والبيض؟ هم تنام بنفس المكان. ادري يعني هن من ينامن وياكلن ويشربن بنفس المكان؟ ايه. اي بعد شكو عشان البيض لو السود؟ قبر حتى قبر. مو ابني انت ما تعرف. ايش اعرف؟ مو سود مالاتي. زين لعد والبيض؟ هم مالاتي. قلبي انجلطت. يا ولادي قوم قوم، هسه يدوسن عليك الخرفان السود. والبيض؟ هم يدوسن عليك. هذا شبيه.